الحكومة تعمل اكبر مزية، تقف على الشباب الصغير هذا اللي عمره 16 سنة، هو تقرا 16 سنة يعملوا فيهم هكا، يغسلوا لهم مخاخهم ويخرجوهم لبرا. يا جهاد، هذا جهاد الله والديك، جهاد، جهاد الله والديك وقرايتك وماكلتك، جهاد تخلينا مفرتين عائلة كاملة مقهورين. يا ويلكم عند ربي اللي تصلوا مخاخ العباد، يا ويلكم، يا ويلكم، انا هو جهاد، يا ويلكم. نحب نوصل معلومة اللي كونوا من العباد تجري ورا الحكايات هذيا ويخرجوا في العباد، نوصل لهم ماكمش تربحوا، ماكمش تربحوا يا عباد، ماكمش تربحوا، لا اليوم لا غدوة لا بعد غدوة. يا رحمة كانوا ترحم على والديك، يا امك بحذاي والعائلة الكل مقهورة، كانت تتفرج فينا ولا تسمع فينا ولا تجي يفرح يعمل اكبر مزية. روح يا رحمة، روح يا رحمة، ورحمة امي بابا لا يمسك حد، انا في ذمتك، خالد في ذمتك، تعرفني انا كيفاش عليك، انا اللي مربيك، ما بيك يا رحمة. روح، واللي يتفرج في رحمة هذا ماذا بيا يروح في اقرب وقت، تعملوا اكبر مزية، تشوفوا لي حل يا حكومة يا وزارة يا العالم جدا، تعمل اكبر مزية خليها تروح. انا ما عادش نجم، ولا لا لا لا، عباد تحطمنا، لا تحطمت العائلة الكل تحطمت، من الصغير للكبير، من اللي تتصور انت في مخك رانا تحطمنا. تعملوا اكبر مزية في حياتكم خويا، سيبونا رحمة عطية، سيبونا رحمة خويا، وبرا نشوفوا حكاية أخرى، ما عادش تدورونا بالصغار الشباب هذا.